سؤال يقول: ما حكم دخول الحمام بالنسبة للرجال وللنساء؟ دخول الحمام يا إخوان بالنسبة للرجال يجوز إذا كان بستر عورة، أما بدون ستر العورة فهذا حرام لا يجوز. والعورة من الشرة إلى الركبة. للأسف الشديد أي حمام تدخل حتى حمام الرجال تجد العورات مكشوفة والعياذ بالله، أو اللي عنده مادام عنده كرسوسيون اللي فيه 3 سنتيم، ايش هذا مصيبة، لا يجوز أبدا. فالعورة السوءة تقريبا مكشوفة كلها. فالرسول يقول: من كان يؤمن بالله إذا لا يتنافى الإيمان، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزر، إلا مستور العورة هذا يدخل، أما لا فلا. وأما النساء فالرسول قال: من كانت تؤمن بالله واليوم الآخر من إناث أمتي فلا تدخل الحمام، فلا تدخل الحمام. ليش؟ لأن النساء يستهينن بستر العورة، ما يبالين بستر العورة. تدخل المرأة أمام المرأة زي النقص ويكشف العورة، حرام لا يدخل. فالمرأة لا تدخل الحمام إلا للضرورة القصوى، لمرض أو ولادة أو شيء ضرورة. أما لغير الضرورة ينبغي أن تكون عند الحمام في بيتها. حتى الرسول يقول: أيما امرأة خلعت ثيابها في غير بيت زوجها فهي كذا وكذا، يعني زانية. أيما امرأة خلعت ثيابها في غير بيت زوجها فهي زانية. إذن الإسلام العظيم يحسن المرأة ويعمل يعني احتياط كامل للمرأة حتى لا تتعرض يعني لكشف العورة أو المسائل التي لا تعنيها. لا تعنيها. الرجل ما خصوش يمشي للحمام. حتى الرجل. اللهم الحمام الخاص. الحمامة الخاصة فهذه لا بأس بها. خاص بالرجال مثلا، الحمام ديالك بوحدك كأنك في بيتك. فهمتي؟ أما النساء فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا تدخل الحمام، من كانت تؤمن بالله والآخر فلا تدخل الحمام. أيوه. ثم سؤال آخر يقول: عليكم السلام ورحمة الله، الصبي الذي مات في صغره هل يحاسب أم لا؟ يا إخوان، يوم القيامة الله سيحشر جميع الخلائق حتى البهائم تحشر. لأن الله عز وجل يقول: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا مثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. ما من دابة من الطيور والحيوانات والماعز وغير ذلك البهائم كله تحشر. يقول عليه الصلاة والسلام: يجمعها الله حتى تقتص الشاة الجماء من الشاة القرناء، هذه اللي بلا قرون، هذه اللي تحاصنها باش تحاسب وتقتص منها وتاخذ حقها منه. هذا الحيوانات فكيف الانسان؟ حتى الصابي، نعم سيدي، اذا الصابي عطى شي طرش شي صابي اخر سوف يحاسب الله سبحانه وتعالى. هي البهيمه تبقى تشوف. رد بالك ابو لا بد من هذا النص قرآني والنص الحديث النبوي عليه الصلاة والسلام. إذا هذا المعنى. يكون قصاص، ما يكونش العذاب ولكن يكون قصاص، لا بد من القصاص. ثم يقول: فهم يقول السؤال، يقول عندما نذهب إلى المقبرة لزيارة أقربائنا يأتي أولئك الذين يقرؤون على الموتى في المقابر ويبدأون في قراءة القرآن بدون إذن، فهل نقول لهم لا تقرؤون أم نسرقهم؟ وهل يجوز أن نعطيهم المال؟ يعني من الأفضل بالتي هي أحسن رشدهم، لأن قراءة القرآن في المقابر من إهانة القرآن. القرآن أعظم وأجل وأقدس من أن يقرأ في المقابر. القرآن يقرأ في البيوت، يقرأ في المساجد، أما نقرأ في المقبرة يا أخوان لا، هذه إهانة للقرآن. نعم القرآن مش تقرأ على باك ويماك، اقرأ في البيت واهديها لأبيك وأمك في البيت. نعم. أما تقرأ نعم في المقبرة وبالفلوس، لاش البطاطا وطماطيش. لا يا أخي الكريم، القرآن لا يقطع عليه بيع وشراء. لا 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 يا أخي ويا أخوان. عندما نقطعوش، عندما يكون يقرأ ما نقطعوش سبيل. لا على كل حال لا نرشدوه. الله يجزيك بخير، هذه إهانة القرآن. وتكرمك الله سبحانه وتعالى واحفظ فيك القرآن، أنت صدوق لكتاب الله عز وجل.
حفظ فيك كتابه واعطيه عن الناس وقل له هذا حرام عليك وعوده، مش بالعنف او لا بالسب او بالشتم او كذا، لا الذي احسن اخواننا. ولكن سبحان الله يجهلون احكام الشريعه الاسلاميه ويظنون ان هذا في سكن بالقران سبحان الله. ثم يقول هل يجوز التداوي بالاشياء المحرمه؟ لا يا اخي الكريم، لا. الرسول يقول لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. يعني واحد يعني شاف عنده خمره وقال يا رسول الله نحن نستشفي بها، نستشفي بها، يكون عندنا يعني شي واحد بطنه كتحرق ولا البهيمه كذا ولا يوقع لها كذا وكذا وكيشربوها الخمر. نعم البهيمه مثلا يشربوها الخمر، او الانسان قال لك الكرش وما تعرف شنو فيها وكذا في الامعاء ديالو، المريضه قال لك يشرب الخمر ويشربوها. الرسول يقول هي داء وليست دواء، هي داء، هي عين المرض وليست دواء. ولم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. وكل داء له دواء، علمه من علمه وجهله كما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم. الادويه موجوده، والله قنانا اذا حرم شيئا فمثلا حرم التداوي به ابدا، ما في شفاء ابدا. اي نعم الغصه اذا ضروره حاجه اخرى، مثلا زي كتاكل وقفت غصه في الحلقوم وما وجدت ما تستسيغ بهذه الغصه الا انك وجدت كاسا من الخمر، شي واحد جاي قدامك بالخمر وكذا ما وجدت ماء ولا شيء الا جرعه من قبل لتنقذ حياتك، فهذا جائز باجماع العلماء، جائز، بل ربما واجب انقاذ الروح، انقاذ الحياه، هذه الضروره حاجه اخرى. اما نستشفي ونتداوى بما حرم الله فهذا ما فيه ابدا، يقول هو داء وليس دواء. سؤال اخر يقول هل النهي عن الصلاه في المسجد التي فيها المقبره خصوصا بما اذا كان القبر داخل المسجد أو لا يا اخي الكريم، اذا كان القبر داخل المسجد فهذا لا نصلي فيه. ليش؟ لان الكثير من الناس قد يقصدون الصلاه في هذه المسجد على بركه ذلك الولي، وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا، والرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن الدفن في المساجد او ان نبني قبرا على ان نبني مسجدا على قبر، حرام لا يجوز. فالبيوت هذه بيوت الله، ما يجوز ابدا شي واحد عنه ولو قل انا بنيت هذا المسجد وبنيت لادفن فيه، لا ابدا ما ننفذوش هذه الوصيه، هذه الوصيه جائره، هذه الوصيه حرام. فبيوت الله تبقى بيوت الله، تبقى مطهره يعبد الله فيها. كم من انسان من مسجد كيكون فيها فلان وربما سبحان الله اشتهر حتى صار مقصودا في الزياره وكذا، فكثير من الناس يقصدون الصلاه في ذلك المسجد تبركا لفلان، هذا لا يجوز يا اخواني، لا يجوز، حرام. ويقول عليه الصلاه والسلام ان الله سبحانه وتعالى لعن اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجد، اتخذوا قبور انبيائهم مساجد، الا فلا تتخذوا القبور مساجد فاني انهاكم عن ذلك، وجاءت ام سلمة رضي الله عنها، نعم، كانوا في الشام وكانوا يرون هناك كنائس بنيت على قبور، وكانوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال اولئك القوم كانوا اذا مات فيهم الرجل الصالح بنى على قبرهم مسجدا، اولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامه، اشر خلق الله اللي بنى شي مسجد على شي قبر او دفن شي حد في المسجد، من المسجد على قبر او دفن في المسجد، فهذا كله حرام لا يجوز يا اخوان. اذا كان خارج المسجد يقول العلماء من الواجب ان نتخذ سياجا خاصا، واحد السياج واحد السور يحول بين المقبره وبين المسجد، ولكن ياخذوا قرار حتى ما كانش يكون الصرف هذا المسجد جائز. نعم كذا زين كان قبل في المسجد ومن بعد بناو الحي مزيان. طيب هكذا ينبغي. طيب ثم سؤال اخر يقول ما حكم زيارة المرأة للقبور؟ وما حكم يعني الزيارة للنساء للقبور هذا شيء مشروع، وقد علم الرسول صلى الله عليه وسلم السيدة عائشة إذا هي زارت القبور ماذا تقول؟ قال قولي السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، أنتم لنا سلف ونحن لكم سبع، نسأل الله لنا ولكم العافية. علمها كيف تزور القبور. نعم الإكثار الزيارة من النساء هذا حرام لا يجوز، ولهذا ورد في الحديث لعن الله الزوار،
صفة مبالغة، فكثيرة يعني كثيرة الزيارة هذا حرام لا يجوز. أما الزيارة فقط زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة، وتذكر الآخرة مطلوب من الرجال والنساء سواء. هنا نعم الحكمة من زيارة القبور هي أن ندعو للموتى وأن نتصاحب ونعتبر، وهذا المعنى يحتاجه النساء كالرجال على السواء. ثم يقول يا أخي الكريم في الحديث الدعاء مخ العبادة، وفي رواية الدعاء هو العبادة، أيهما أصح؟ الدعاء هو العبادة، هذا هو الرواية الصحيحة. أما الدعاء مخ العبادة فليس بصحيح. الدعاء هو العبادة، يعني أعظم العبادة وأفضل العبادة هو الدعاء. وما سميت الصلاة صلاة لأن الصلاة في اللغة العربية الدعاء، فسميت الصلاة صلاة من الدعاء لأن فيها الدعاء. أعظم ما فيها وإياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم، أعظم ما فيها. وهذا الدعاء واجب، ما في دعاء في الإسلام، ما في دعاء في الشريعة الإسلامية واجبة إلا هذه في الصلاة، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا. الإنسان يخمش على وضوء يسبح ويستغفر. نعم كان صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه، على وضوء ولا مش على وضوء، ولو كان بالجنة يذكر الله، إنما القرآن قدسه. وهذا الذكر نعم ماشي مطلوب فيه الطهارة. كرهت أن أذكر الله إلا على وأحسن سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان على غير وضوء، فتماد إلى جدار وتيمم ورد السلام وقال كرهت أن أذكر الله إلا على طهر. هذا مطلق الذكر كيف القرآن أقدس وأعظم وأجل، ينبغي أن يكون الإنسان على وضوء. نعم هذا في بيت. السؤال الآخر يقول عليكم السلام ورحمة الله، هل تجوز الزكاة في الزيت البلدية، الزيت البلدية؟ أيوة، هذا يعني بعض العلماء يقول فيه الزكاة وبعض العلماء يقول ما فيه الزكاة، ولكن الكثير من العلماء يقول فيه الزكاة ويستدل بقوله تعالى والدليل صحيح. هذا الدليل وهذا الاستنباط ما شاء الله دل من القرآن ما فيه شك، ولكن إدخال الزيت حتى هو في هذه الآية هو أيضا جميل وجميل جدا. في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما رزقناكم أنفقوا من طيبات ما رزقناكم ما كسبتم أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. أهل مكة كانوا تجار، وأهل المدينة كانوا فلاحين، فالآية نزلت في هؤلاء وفي هؤلاء. يا أيها الذين أنفقوا من طيبات ما كسبتم، يعني من التجارات، جميع أنواع التجارات، ولو تجر في الحمير خصك تخلص الزكاة، فهمتوا ولا؟ يا أيها الذين أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض من الزروع والثمار، يدخل حتى الزيوت، إما زكيه زيتون إذا كان تخلي زيتون زكي زيتون، وإذا ما تعصروا زكي الزيت. 20 قربو أنا عباس يجد القربات واحدة للفقيه يزوم العباس وهذه أنا عندك جيبها بصح وشلكي. ثم يا إخوان يقول ما حكم في رجل ترك ماله وأولاده وذهب إلى الجهاد في سوريا؟ هذا عاصم لله، هذا عاصم مجرم. خلوا له. أنا بلغني بعض الإخوان لا إله إلا إليه راجعون تركوا أولادهم والنساء ديالهم كيتعاطوا الدعارة باش يكسبوا قوت يوميهم وقوت أولادهم. مش هذه مصيبة؟ تذهب للجهاد، ليه نفرض الجهاد؟ وإلا فين الجهاد؟ الجهاد خص الرئيس، الجهاد خص الأمير، ياك نعماس. ثم لو نفرضوا هذا جهاد نعماس والطريق غير واضحة، راه الحكومة تكون ناس نعماس في جنيف الثانية، فهمتي ولا؟ على كل حال لنفرض هذا جهاد، أولا خص غير الوالدين الرسول يقول إذا ما أدلتش بالوالدين الجهاد، فكيف أولادك وزوجتك نعم تخليهم وتمشي تجاهد بالجهاد، تسمي جاهد فيه ويقطع لك الراس. هذا فرض عين، خليت فرض العين وتمشي الفرض الكفائي. إذا الفرض الكفائي إذا قام به البعض سقط على الباقي، ما تعين لك أنت، خليت الفرض العيني ومشيت بالفرض. واش عندك شي ميزان ولا ما عندك ميزان؟ لا لله وإنا إليه راجعون. فهذه مصيبة، وأنا أقول لكم الواقع
يعني في هذه الايام بلغني هذا الخبر. جو سؤال النساء زي كيتعرضوا للمصيبات عندما علاش؟ قال لك مشى للجهاد. يقول دخلت في المسجد فوجدت الصف ممتلئا، هل يجوز؟ اذا وجدت الصف ممتلئا الرسول نهى عن الصلاه خلف الصف، قال لا صلاه للمنفردين خلف الصف، ولكن لمن وجد في الصف ما يدخل فيه، وجد فرجه يدخل فيه، اللي ما وجدش لا يكلف الله نفسا الا وسعها، صلي لوحدك ويجي واحد داشه ما جاش انت ياخذك الجود ويمشي. لا من جود لا، من قطع صفا قطع الله، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كيف من وراء الصف يجيب الله من ينضم اليك، ما جابش الله صلى صحيحه. فهذا الذي عندنا. السؤال الاخير ان شاء الله ربما اطلت عليكم. يقول في صلاه الفرد سمعت انه يجوز ان يكتفى بالفاتحه فقط، هل هذا صحيح؟ الشباب يسبون بعضهم بالدين. يعني لسرعه الرسول صلى الله عليه وسلم لما كان يقرا الفاتحه يعني وصوره قصيره في صلاه الفجر كان يقرا بقول يا ايها الكافرون، يقول هو الله احد، يعني لسرعته عليه الصلاه والسلام كان يقول كانه لم يقرا الا الفاتحه. اما تقرا الفاتحه وصوره هذا ضروري، لكن تقرا الفاتحه فقط هذا لم يكن. لكن ورد في الحديث هكذا كانه لم يقرا الا الفاتحه، فهموا على انه الفاتحه كافيه. لا يا اخي الكريم، الفاتحه وصوره، اعطيها حق كل ركعه، اعطيها حق من الصوره. ثم يقول الناس يسبون، كثير من الشباب يسبون الدين. هذا سب الدين يا اخوان، سب الدين. اذا كنت كسب الاسلام وقصدك سب الاسلام وطعنوا في دينكم فقاتلوا ائمه الكفر، إذا كتسب الإسلام فأنت كافر بنص القرآن. لكن إذا كانت كلمة خبيثة تخرج عنك كما هو كما جرى هكذا، يعني خرج لما دخلوا فرنسا والجزائر بداو كيسبوا الدين، ومن الجزائر بدات تسرب سب الدين للمغرب، فهمتوا ولا؟ هذا شرط، هذه عادة. حتى الأستاذ في المدرسة، وأنا لا أسب لا أطعن في الأساتذة شي حاجة مع الله، ولكن بعضهم هو يكمي عمسي ويسب الدين. هذا واحد جاء البارح بالله الذي لا رب سواه يا إخوان، البارح حكي لي واحد قال لي الأستاذ في المدرسة قال لي كمي والسب في الدين، السب في الدين في الأولاد، هذا هو خصوص من يربي، هذا مش عشرة التربية هذا. ما أنا لا أطعن في الأساتذة، عندنا أساتذة محترمين مقدرين كذا مجلون، نعم ما شاء الله، ولكن كهذا النوع موجود. مفهوم ولا لا؟ هذه مصيبة. هذا السب الدين الذي يقصد سب دين الإسلام، هذا كافر خارج من الملة، خص الشهاد من جديد، نعم ما يدخل في الإسلام. أما إذا كان كلمة خرجت فهذا كلمة خبيثة ينبغي أن يقطع لسانه لأجلها. هذه الكلمة لو خلطت بالماء البحر لوثته كلها. ولكن نقول لهذا يعني أدب لسانك وما تعاودش تسب. لكن كافر لا، اللي هو كافر هو اللي كيقصد دين الإسلام، يسب الإسلام ودينه فهذا هي. أما إذا كانت كلمة خرج وهو ما يدري، هي كلمة كتخرج غالبا كتخرج على لسان السقطاء والسفهاء ما يدرون معناها، وهي حقيقة خبيثة جدا جدا. ولكن ينبغي أن نربي أنفسنا ونربي أولادنا على الكلام الطيب ونتركوا هذا الكلام الخبيث. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.